السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد ديال لا série d'exercices d'arithmétique dans N pour les étudiants du tronc commun scientifique niveau facile. Alors ديك المرة كنا وقفنا exercice 7. اليوم إن شاء الله غادي نبداو exercice 8. exercice 8 قالك déterminer l'ensemble des diviseurs de 36, 66 et 84. Alors أول حاجة كيفاش كنكتبو لا ريبونس كنديرو دي اللي هي symbole ديال لي ديفيزور ديال ان نومبر، هذاك لو نومبر كنكتبو هنايا في انديس دي هادي كتعني لونسومبل لي ديفيزور ديال 36 وكنحلو المعقوفة. الوغ اول حاجة ديما ان كاين حيت كاع لي نومبر سون ديفيزيبل باغ ان. 36 ديفيزي باغ ان عطينا 36، دونك اوتوماتيكمون نكتبو 36 هنايا. كنمشيو كنشوفو ديفيزيبل باغ 2 وي، دونك 2 وهنايا 18. اللي ما عرفش كيفاش كنعرفو واش ديفيزيبل باغ 2 باغ 3 باغ 4 باغ 6 باغ 5 يقدر يمشي يشوف لي فيديو اللي قبل، راه كنا شرحنا هادشي اون ديتاي، دونك ما غاديش نعاود داكشي باش ندوزو دغيا. دي ديال 36 عاوتاني وصلنا ل 3، 6 بلس 3 سي 9، دونك ديفيزيبل باغ 3 سي 3 فوا 12، وحنا كنعرفو بلي 36 هي 4 فوا 9، دونك كاينه 4 وكاينه حتى 9. غادي غير نبعد هادو شويه باش نلقى فين نكتب. وعندنا مازال اللي مورا 4 5 خصنا نشوفو واش كيسالي ب 0 بيان 5، هو كيسالي ب 6 دونك ماشي ديفيزيبل باغ 5، واللي مورا حنا اصلا كنعرفو 6 فوا 6، دونك 36 اي ديفيزيبل باغ 6 اوسي، دونك حتى هو غادي نديروه في لونسومبل دي ديفيزور. بالنسبه ل 66 حتى هي ساهله، لونسومبل دي ديفيزور ديالها ايكال ديما ان كاين، 66 divisé par 1 هي 66. من بعد عندنا 2 فوا 33، عندك 3 علاش حيت 6 بلس 6 سي 12، و 3 غادي نضربوها في 22 باش تعطينا 66. 5 لا، 4 لا، اي 6 وي هي 6 فوا 11، وهكا نكونو كملنا لونسومبل دي ديفيزور ديال 66. بالنسبة لونسومبل دي ديفيزور ديال 84 ايكال 1 ديما كاين، 84 ديفيزي باغ 1 سي 84. عندنا موراها 2 سي 2 فوا 42. عندنا موراها عندك موراها 3 سي 3 ملتيبليي باغ، إلا حسبتوها غادي تعطينا 83. 84 divisé par 3 c'est 28. من بعد كنشوفو واش ديفيزيبل باغ 4. عندك 84 اي ديفيزيبل باغ 4 علاش؟ لان لا تيرمينيزون ديالها اي ان ملتيبل ديال 4 اللي هي غنديرو 4. 84 divisé par 4 هي 21. Elle n'est pas divisible par 5 ou بما انها divisible par 3 et 2 راه automatiquement divisible par 6 حتى هي، كتبوها هنايا 84 راه هي 6 فوا 14، كتبوها هنايا 6 et 14، وهكا غادي نكونو كملنا لونسومبل دي ديفيزور دو 84. دوزو l'exercice 9 قالك compléter le tableau suivant. عندك لا ديفيزيبيليتي باغ هاد لي ديفيزور وعندك لي نومبر. اول حاجه نبداو ب 2 نتبعوها ب 5 حيت هما لي ساهلين. عندك 2 هذا لا حيت كيسالي ب 3، هذا كيسالي ب 5 اوتوماتيكمون لا، كيسالي ب 9 لا، كيسالي ب 7 لا، كيسالي ب 1 لا، كيسالي ب 6 وي. ندوزو ل 5 هذا كيسالي ب 3 لا، هذا كيسالي ب 5 وي، كيسالي ب 9 لا، كيسالي ب 7 لا، كيسالي ب 1 لا، كيسالي ب 6 لا. ندوزو ل 3 ونديرو نشوفو شنو غتعطينا لا سوم. الا حسبتو 2 بلس 8 بلس 5 بلس 3 غادي تعطيكم 18. 18 حنا كنعرفوها ديفيزيبل باغ 3، نديرو 9 حتى هي اللي ديفيزيبل باغ 9 حتى هي. عندك دوزيام نومبر عندك 7 بلس 7 بلس 9 بلس 0
plus 5 غادي تعطيك 28. 28 n'est pas divisible par 3 ou n'est pas divisible par 9. علاش؟ حيت ماشي multiple ديالهم. ندوزو للتخوازيام نومبر، عندك 8 plus 2 plus 5 plus 9 plus 9 هي 33. 33 كنعرفوها هي 3 fois 11 donc divisible par 3 n'est pas divisible par 9. نشوفو الكاتريام اكزومبل، عندك 9 plus 1 plus 3 plus 2 plus 7 هي 22. 22 n'est pas divisible par 3 ou n'est pas divisible par 9. نشوفو هاد l'exemple هذا باين، عندك 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1 هي 5. 5 n'est pas divisible par 3 n'est pas divisible par 9. نشوفو dernier exemple، عندك 2 plus 9 plus 2 plus 6 اللي هي 19. 19 n'est pas divisible par 3 n'est pas divisible par 9. ندوزو ل 6. دابا بما اننا لقينا ديال 2 et 3 باش يكون un nombre divisible par 6 خاصو يكون en même temps divisible par 2 et par 3. إلا شفنا حتى شي واحد في هادو اللي divisible par 2 et 3 à la fois donc automatiquement كاملين ne sont pas divisibles par 6. ندوزو ل 4 نشوفو غير les terminaisons. هنا 53 ماشي ملي multiplier 4 donc n'est pas divisible par 4. 5 non. 99 non. 27 non. 01 non. 26 non. هاكا نكونو سالينا exercice 9. ندوزو exercice 10. قالك déterminer les diviseurs de 36 déterminer les diviseurs de 84. هاد لي كيستيون لاحظتو كنا ديجا درناهم في l'exercice 8 غادي غير نعاودو ناخدوهم باش ما نعاودوش نكتبوهم ونركزو على كيستيون 3 حيت هي اللي مهمه. نديرو كوبي كولي باش نهزوهم بجوج. نزلو l'exercice 10. Alors, هادي question 1 et 2. Question 3 قالك déduire les diviseurs communs entre 36 et 84. هادي ساهلة غادي نديرو غير d 84 inter d 36. اللي معرف شنو هاد لو سامبول مازال غادي ندويو عليه في لي لوسون و لي كور جايين ديال المات، متبسطوش به. هذا غير كيعني الانترسيكسيون بيناتهم، يعني لي نومبر اللي كاينين هنا و كاينين هنا او ميم طون. نحلو لونسومبل، عندك 1 كاين فيهم بجوج، عندك 2 كاين فيهم بجوج، 3 كاين فيهم بجوج، 4 كاين فيهم بجوج، 6 كاين فيهم بجوج، 9 ما كاينش فيهم بجوج، 14 ما كاينش فيهم بجوج، 12 ما كاينش، يعني اللي كاين سي صافي كملناهم. فوالا نسدو الانترفال هنايا، ماشي الانترفال، نسدو لونسومبل، وهاكا نكونو جاوبنا على اكزرسيس 10. ندوزو دابا ليكزرسيس 11. اكزرسيس 11 تري سامبل، فيه غير كالكول عادي. قالك ديتيرميني تو لي مولتيبل بوزيتيف انفيريور ا 100 ديال هاد لي نومبر و ديدوير لي مولتيبل كومون entre 18 et 24. Alors نبداو بكيستيون 1. عندك ناخدو نديرو بوغ 17 ماشي 7 17. بوغ 17 شنو هما لي مولتيبل بوزيتيف؟ المولتيبل هذا كنرمزو ليه بام. لي مولتيبل بوزيتيف ديال 17 نرمزو ليهم هكا هما، غادي نبداو 17 فوا 0 0، 17 فوا 1 سي 17، 17 فوا 2 سي 34. منساوش بلي راه خصنا نحبسو في 100. دونك 17 فوا 1 2، 17 فوا 3 سي 51، 17 fois 4 c'est 68 et 17 fois 5 c'est 85. نمشيو دابا ل 24. نلقاو اول واحد 0 بحال ديما، كيف ما لي ديفيزور ديال لي نومبر كاملين كاع لي نومبر عندهم لو ديفيزور كومون اللي هو 1، لي مولتيبل عندهم ان مولتيبل كومون اللي هو 0 ديال كاع لي نومبر. 0 عندك 24 fois 1 c'est 24، 24 fois 2 c'est 48، 24 fois 3 c'est
72 et 24 fois 4, c'est 96. Alors, دابا نديرو ديال 18. 18 عندك عاوتاني 0، عندك 18 fois 1 18، عندك 36 54 72 et 90. ندوزو دابا 9، عندك 0 حليمون، عندك 9، عندك 18، عندك 26 36 45 54 63 72 81 et 90 et 99. عندك pour 35 تاهي même chose غادي نحسبو، عندك 0، عندك 35 وعندك 70. زدنا 105 وغادي نفوتو 100. لا كيسيون قالك inférieur à 100. دوزيامون ديدوير، سينو الا بقينا غاديين ما غاديش نساليو حيت كيبقاو غاديين حتى لانفيني، لي مولتيبل كيبقاو غاديين حتى لانفيني مكيساليوش. كيسيون 2 قالك ديدوير لي مولتيبل كومان اونتر 18 et 24. تو سامبلومون نمشيو 18 et 24 وغادي نشوفو شنو هما لي مولتيبل اللي معاودين. غادي نديرو سامبول هكا 18 انتر عاوتاني بحال في لي ديفيزور. عندك هنا 24 ايغال، عندك 0، عندك 72 هما اللي كاينين. صافي ونسدو لونسومبل. وهكا غادي نكونو صالينا لا فيديو ديال اليوم. قبل ما نساليو بحال ديما غنديرو ان بتي ريكاب ديال شنو خدمنا اليوم. الوغ اكزرسيس 8 في اطار لاريثميتيك. اكزرسيس 8 كان فيه لونسومبل ديال لي ديفيزور، يعني تعرفنا على لونسومبل ديال ديفيزور بالنسبه لهاد لي كا. و عرفنا في اكزرسيس 9 عاودنا درنا ان بتي رابيل على ديفيزيبيليتي على 2 3 6 4 5 et 9. اللي كنصحكم انكم تفرجوا في لي فيديو اللي قبل اللي كنتو ديجا باقي ما شايفينهمش، حيت تما شارحين داكشي اون ديتاي. بالنسبه لاكزرسيس 10 شفنا لي ديفيزور عاودنا درناهم، وشفنا تعرفنا على لي ديفيزور كومان، كيفاش نلقاو لي ديفيزور كومان اونتر دو نومبر. سي تري سامبل. وبالنسبه لاكزرسيس 11 شفنا لي مولتيبل، ومن بعد شفنا لي مولتيبل كومان اونتر دو نومبر كيفاش نلقاوهم من خلال لي زونسومبل ديال لي مولتيبل. و ميرسي بور فوتر اتونسيون. à la prochaine vidéo ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.